بابي الشموس الجانحات غواربا اللابسات من الحرير جلاببا المنهبات عيوننا وقلوبنا وجناتهن الناهبات الناهبا الناعمات القاتلات المحييات المبديات من الدلال غرائبا حاولن تفتيتي وخفن مراقبا فوضعن ايديهن فوق ترائبا وبسمن عن برد خشيت اذيبه من حر انفاسي فكنت الذائبا يا حبذا المتحملون وحبذا واد لثمت به الغزاله كاعبا كيف الرجاء من الخطوب تخلصا من بعد ما انشبن في مخالبا اوحدنني ووجدن حزنا واحدا متناهيا فجعلنه لي صاحبا ونصبنني غرض الرماه تصيبني محن احد من السيوف مضاربا اظمتني الدنيا فلما جئتها مستمطرا مطرت علي مصائبا وحبيت من خوص الركاب باسود من دارش فغدوت امشي راكبا حالا متى علم ابن منصور بها جاء الزمان الي منها تائبا ملك سنان قناته وبنانه يتباريان دما وعرفا ساكبا يستصغر الخطر الكبير لوفده ويظن دجله ليس تكفي شاربا كرما فلو حدثته عن نفسه بعظيم ما صنعت لظنك كاذبا سل عن شجاعته وزره مسالما وحذار ثم حذار منه محاربا فالموت تعرف بالصفات طباعه لم تلق خلقا ذاق موتا ايبا ان تلقه لا تلق الا جحفلا او قسطلا او طاعنا او ضاربا او هاربا او طالبا او راغبا او راهبا او هالكا او نادبا واذا نظرت الى الجبال رايتها فوق السهول عواسلا وقواضبا واذا نظرت الى السهول رايتها تحت الجبال فوارسا وجنائبا وعجاجه ترك الحديد سوادها زنجا تبسم او قذالا شائبا فكانما كسي النهار بها دجى ليل وأطلعت الرماح كواكبا قد عسكرت معها الرزايا عسكرا وتكتبت فيها الرجال كتائبا أسد فرائسها الأسود يقودها أسد تصير له الأسود ثعالبا في رتبة حجب الورى عن نيلها وعلا فسموه علي الحاجبا ودعوه من فرط السخاء مبذرا ودعوه من غصب النفوس الغاصبا هذا الذي افنى النضار مواهبا وعداه قتلا والزمان تجاربا ومخيب العذال فيما املوا منه وليس يرد كفا خائبا هذا الذي ابصرت منه حاضرا مثل الذي ابصرت منه غائبا كالبدر من حيث التفت رايته يهدي الى عينيك نورا ثاقبا كالبحر يقذف للقريب جواهرا جودا ويبعث للبعيد سحائبا كالشمس في كبد السماء وضوءها يغشى البلاد مشارقا ومغاربا أمهجن الكرماء والمزري بهم وتروك كل كريم قوم عاتبا شادوا مناقبهم وشت مناقبا وجدت مناقبهم بهن مثالبا لبيك غيظ الحاسدين الراتبا انا لنخبر من يديك عجائبا تدبير ذي حنك يفكر في غد وهجوم غر لا يخاف عواقبا وعطاء مال لو عداه طالب انفقته في ان تلاقي طالبا خذ من ثنايا عليك ما اسطيعه لا تلزمني في الثناء الواجبا فلقد دهشت لما فعلت ودونه ما يدهش الملك الحفيظ الكاتب